موزايك اف ام، تبع الموجة. نستقبل بكل فخر الفريق الطبيب مصطفى الفرجاني المدير العام للصحة العسكرية. مون جينيرال، مرحبا بك، شكرا لك على قبول الدعوة، مرحبا بك في موزايك اف ام. مرحبا سيلياس ومرحبا بجميع مستمعي موزايك اف ام. قبل كل شيء نمشيو لعدد خارق للعادة، هو العدد الإجمالي للتلقيح إلى حد الآن 5,022,798 3,500,098 جرعة أولى، وجرعة ثانية 1,424,616. الأرقام هذه تستحق قبل كل شيء ان بروميي كومنتير الساعة دكتور، تفضل. رقم هايل، نجم نصلح شويه. جرعتين دو دوز وصلوا 2 ملايين، انا 20%. لازم تحسب اللي خذاو جونسون اللي هي جرعه واحده، كانوا عمل زوز، ونحسبوا اللي عملوا كوفيد قرابه 300,000 وخذاو جرعه، يتسموا كملوا التلقيح نتاعهم. ان توكا الارقام اللي كنت تقرا فيها هي ارقام وزاره الصحه الى حدود 29 التحيين تاع الساعه التاليه. امبيكابل الساعه التاليه. دونك وصلوا قداش؟ 20% اللي عملوا 2 دوز، معناها كملوا التلقيح. نسبه هامه ياسر. كي نقولوا 5 ملايين معناها على الاقل جرعه، 5 ملايين جرعه تلقحت في تونس، 50%. فهذا في وقت قياسي. صارت تسريع اكسلراسيون كبيره في الفاكسيناسيون بتضافر جميع الجهود، تضافر جهود خاصه ملي انشاء قاعه عمليات مكافحه كوفيد اللي فيها الاطراف المتداخله الكل، وزاره الصحه، وزاره الدفاع، وزاره الداخليه، وزاره النقل، وزاره التربيه، التعليم، الشؤون المحليه. خاطر الحرب ضد الكوفيد لازم تكون فيه آليات قطاعات الدولة الكل متضامنين، وهذاك اللي يسمح باش تكون ثم اكسلراسيون في وقت قياسي. وصلنا نتيجة باهية إن شاء الله نواصلوا، خاطر المهم هو لا بيرسيفيرانس، نوصلوا الهدف نتاعنا من هوني لفان سبتمبر ولا 15 أكتوبر إن شاء الله 50% ولا 60% يكونوا عندهم جرعتين بحول الله. دونك اليوم الهدف، تحكي على المثابرة، وبطبيعة الحال دكتور نحب نقدم من خلالك تحية لكل القوات العسكرية والأمنية، وخاصة العسكرية، على خاطر أنت الأمامي الآن السلك العسكري، صحة عسكرية وإلا كل القوات اللي الحقيقة كانت في معارضة ممتازة للمجهود الوطني. وشفنا ايش معناها المجهود الوطني قبل ومن بعد. كانت هي معارضة في كل الحالات لكل مجهودات الدولة، والجيش الوطني جزء لا يتجزأ من مجهودات الدولة، والحقيقة تحية كبيرة تمشي من خلالك ليهم على العمل الجبار اليوم. alors justement les perspectives أكتوبر. نحب نحيي معك جميع الإطار الطبي والشباب الطبي اللي من 2020 للتوا في الخطوط الأمامية ومرضين عمل أطباء، خاطر الصحة هو حق يونيفرسال. والجيش الأبيض الكل احنا في بارتي، عندنا دوبل كاسكيت، جيش أبيض وصحة عسكرية، ونخدموا مع بعضنا. حتى فرق العمل نتاع الفرق اللي تمشي وتدق على البيبان وتدخل للديار وتعمل الفاكسيناسيون للناس اللي ما تعرفش يفاكسوا، ما عندهاش انترنت، وهذا يسمح باش نلقوا اكثر من 100,000 في الولايات اللي مشينا لهم. 10 ولايات مازالوا 15 كما عاهدناهم ان شاء الله نمشيو لهم. فتحيه كبيره، والجيش الابيض اللي عطاه شهداء من الممرضين ومن اطباء، فقد ما نشكروهم ونشجعوهم باش يواصلوا، خاطر الكوفيد ما وفاش، مش ينقص برشا، نرجع نعيشوا اما بحذر كبير. ومعناها يلزم نواصلوا، خاطر البيرسبكتيف نجيوها. البيرسبكتيف احنا في كورب ديسوندونت، معناها الوباء ان شاء الله باش يولي ورانا بشويه بشويه، او مازلنا في معدلات قاعده تنقص بالكدا. وديما هوني يلزم انا ماذا بيا نركزوا على المعدلات الاسبوعيه، ديما نقولوا ابدومادير برسمان ولا 14، خاطر هو السيكل نتاع الفيروس بيدو 14 جور. هذا يعطي قراءة لحياة الفيروس بيدو معناها، ويتماشى مع نوعيته هو معناها وقت اللي نحكيو على 14 يوم. صحيح توتافي. دونك نسبة المعادلات ونسبة الحالات الإيجابية قاعدة تنقص برشا. بعد عيد صغير كنا في بعض الولايات 50 و 60%، تو وصلنا ل 20%.
فما ساعات نهبطوا حتى 19%. نسبة المرضى اللي يدخلوا المستشفيات نقصت برشا. كنا في 150 160 هبطنا بين 30 و50. فما نوع من الانفراج. أي الوفيات كيف كنا في معدل 180 يوميا، تو هبطنا ل 60 70 وماشيين باش نزيدوا نهبطوا. حتى لي موديليزاسيون اللي عملوهم اطباء الاختصاص نتاعهم الطب الوقائي والجماعي، شفت كلكم موديليزاسيون اللي يوريو بالموجه اللي صارت لنا ونترحموا على اللي توفاوا الكل بطبيعه الحال، وبالفاكسيناسيون اللي صار التكثيف نتاعها. ان شاء الله نعديو شهر سبتمبر اكتوبر اخر العام يكون نعديو معناها براحه بالنسبه للكوفيد. ما يمنعش هذايا. انا ديما نسميه لو فاكسان سوسيال، التلقيح المجتمعي ولا الاجتماعي اللي هو البافيت، ديستانسياسيون، غسلان اليدين. ما ننساوهمش، راهو مش خاطر فاكسيني ما نحملوش الفيروس، نجموا نحملوا الفيروس، نجموا نعديو. الناس اللي ما لقحتش ولا مازال ما النسبه هذيك تنجم هي بيدها تعمل دي كلوستر، تنجم تعمل بؤر. فمعناها يلزمنا نفس طويل ومعناها استراتيجيه على المدى الطويل قاعدين نخدموا عليها. ونديما شنو خطوطها العريضه جوستومون بربي جنرال؟ خلينا نفهموا شويه شنو خطوط العريضه الاستراتيجيه على يمكن الاشهر القادمه. خاطر الان فهمنا التكثيف من الفاكسان، فهمنا اللي بشويه بشويه قاعدين نمشيو للامراض المزمنه ونمشيو لكاتيجوري معناها سبيسيفيك. لكن فهمنا زاد اللي في اليوم المفتوح انا جايينو الاعمار ماشيه وتنقص، ولي فاكسان كيما فايزر قاعدين ياخذوا في لوتوريزاسيون انه نلقحوا بهم الصغار، صغار تنعطيو العمر بطبيعه الحال. لكن لي برسبكتيف الكبار الان هات نحكيو شويه لقدام، وين ماشيين احنا في علاقه بهالفيروس هذايا في بلادنا؟ الفيروس كما قلت لك قاعد ينقص بالكدا، اما باش تقعد ثم سيركولاسيون، تقعد بابروي. هذاك علاش لازمنا نلقحوا اكثر عدد ممكن. كي نغلبوها وتطيح بالكدا معناها نسبه المرضى الجدد والوفيات خاصه وكل، يلزمنا نحتاطوا من المتحولين نجموا يدخلوا خاطر نعسوا على لي فاريون. وهذه البروتوكولات الصحيه اللي توا اليوم يذول يخرجوا من وزاره الصحه اللي فيهم لي فاكسيني اللي هو ملقح مره واحده، واللي مش ملقح يلزم لوتو كونفينمون، لو كونفينمون اوبليغاتوار، حجر الصحي الاجباري اللي مش ملقحين. خاطر وقت تنقص السيركولاسيون نتاع الفيروس في المجتمع، البروبابيليتي الاحتمال كونه يخرج متحور يكون فابل، يكون ضعيف، خاصه مع تكثيف التلقيح. كما الفيروس بيدو يضعف، اي يقعد ديما عندنا الريسك كونه تدخل حاجه كيما دخل الدلتا من الحدود. دونك لازمنا نكونوا صارمين ونشدوا صحيح في حمايه ما يدخلناش ان فاريون. والكلنا نسمعوا نقراوا او ابسيلون في امريكا او الكولومبيان او اللي هما ينجموا يكونوا ريزيستان، معناها يكون الاجسام المضاده اللي يكونها الجسم بعد التلقيح تكون ما تاثرش عليها، وتنجم تكون هي معناها تعطينا موجه جديده. كيف اللي ماهمش ملقحين ينجموا يكونوا عرضه لموجات جديده. فالتشديد على حدودنا، على الدخول على الوافدين على تونس، مع التلقيح المجتمعي لازم نركزوا عليه، نحسوا. وهنا دور الاعلام هام ياسر، واعطيهم الصحه من الاعلام. يعطيكم الصحه، انتم اللي زاد تفاعلوا معنا وموجودين معنا. ايام المفتوحه خدموا مليح، يوم 8 يوم 15. وهنا نطلب زاد من وسائل الاعلام نعاونوا على 29 حتى ننجحوه ويجيوا اكثر ما يمكن. خاطر ما نخبيش عليك، لاحظنا اللي ثم شويه في اللي استدعاهم ايفاكس، ثم 20-30% مش قاعدين يجيوا. ثم اسباب درسناهم احنا، ثم اللي مرض، ثم اللي ما جاش لسماس، ثم اللي مش في القريب للبلاصه اللي هو فيها. لكن ان شاء الله الناس كل يبداوا مقتنعين، وحتى النسبه اللي مش مقتنعين لازم احنا الكل نخدموا ويقتنعوا ويساهموا، والناس كل تلقح
باش نقضيو عليه مره واحده. هو جوستومون اليوم يمكن فما ملام صغير صار على اليوم الثالث لعمليات التلقيح المكثف دكتور، وقت اللي كاتيجوري ولاو اصعب شويه من قبل كانت واضحه، نقول لك انت اوفر 40 فوق ال 40 برمشي لقح تجيك رسالتك هذا من الاول، ومن بعد ولات تجيك الارساليه نتاعك وانت تمشي في الموعد وقت اللي عمرك ما بين كذا وكذا، ما بين وقتها مشينا حتى لل 39 من 18 39. الان الكاتيجوري اللي خرجوا اللي هما 15 الى 17 سنه الى جانب الاخرين زاد الاعمار الاخرى خليت فوق ال 40 بتواريخ معينه. هذا الى جانب الاس ام اس نتاع اللي يجي على الهاتف الجوال اللي فيه اللي فيه ترخيص الولي واللي هذا يمكن المره هذه صعب شويه لا بيرسيبسيون تاع اليوم المفتوح. سهلوه تفضل فوزيت لا تفضل. اللي فوق ال 40 ما يقارب اللي مقيدين مازالوا ما لقحوش 800,000 باهي، واللي مازال ما قيدوش لازمنا نلوجوا عليهم ويلقحوا الكل في الكل معناهم يمكن 1.5 مليون، قولوا 600,000 اخرين. هذوما الاولويه، خاطر احنا يهمنا نقص من عدد الحالات الخطيره اللي تلزمها تدخل للسبيطار باش المنظومه الصحيه تقعد واقفه وما يصيرش اللي صار لنا في شهر جوان وجويي. وهما اللي معرضين اكثر الوفيات، خاصه اللي عندهم امراض مزمنه وفوق 60 سنه. فعلاش راتراباج نعملوه اللي فوق ال 40 سنه. هذوما ندعو من الاذاعه نتاعكم نقولوا لهم لقحوا بكثافه، خاطر الاس ام اس والاستدعاء بالاس ام اس يسهل. نجموا نعرفوا قداش في كل سنتر، قداش عندنا في كل معتمديه في كل ولايه، ولي اس ام اس يجي ان فلو توندو ان فونكسيون دو لي 12 اور. وهذا ممتاز على خاطر يمكن المراكز من انها تخدم على امتداد اليوم المفتوح، وانها تخدم كما قلت انت ان فلو توندو، معناها من غير ما يصير مرفوع مع تجمعات اكتظاظ ديما نجنبوهم كما قلنا، ما ناخذوش ريسك نتاع تصير عدوى. فوق ال 40 سنه دعوه ملحه، هذوكم الشريحه المعرضه الحالات هذوما يلقحوا وان شاء الله يجيهم الاستدعاء ويسجلوا في ايفاكس يجيهم الاس ام اس ويلقحوا. بالنسبه ل 15 17 احنا يوم 15 عملنا اللي فوق 18 صحيح، ولقحوا منهم توا خذاو بريمير دوز يمكن 30%. دونك مازال يكون ثم ايامات اخرين، مازال ميدسين سكولير، مازال ثم اليات اخرى نحطوها باش اقصى عدد ممكن نجموا نلقحوا لهم. ال 15 17 هذه فئه زاده اللي ما عندهمش بطاقه تعريف، غالبيه نتاعهم ثم شويه كالكوزان عندهم يدخلوا من اليوم من توا. ثم اللي دخلوا بين البارح واليوم في حدود 32,000 يدخلوا ليفاكس ويسجل. ثم روبريك، ثم ايكون ما عنده بطاقه تعريف ولا ما عندوش بطاقه تعريف ولا حتى اجنبي موجوده، يحط ليدونتيتي نتاعو ويقيد روحه ابتداء من يوم الخميس الساعة 12 ميدي نص النهار إلى يوم الجمعة نص النهار. الأولياء يدخلوا يقيدوا اللي عنده كود نتاعو يدخل به، يلقى روبريك نتاع ولاده يكتب اساميهم، كان عنده 1 ولا 2 15 17 ويفاليد ثم الموافقة يفاليد هو الموافق كون ولده باش يلقح باش من بعد نجم نجيه الاس ام اس. معقول. دونك لي زيتاب ساهلين ما فيهمش صعوبه. بدور يكفي انه هما داير سي اون جينيراسيون تري كونيكتي. هذه ال 15 17 ينجموا يدخلوا معناها هما بيدهم ويشوفوا، وبطبيعه الحال يفسروا لوالديهم كيفاش ينجموا يعملوا باش يعطيوا الترخيص الولي. والديهم يشجعوهم باش يدخلوا ابتداء من اليوم باش نهار الخميس. نعاودوا نذكروكم انه الان فما فوق ال 40 وقرينا لكم التواريخ 15 17 ولا بالنسبه لجماعه ال 40 وال 15 17 ينجموا اذا يلقحوا نهار 29. فما ديما تساؤل حول الفاكسان، شنو اللي باش يتم استعماله فاكسان المره هذه؟ المرة هذه 15 17 البارح اللجنة العلمية اللي رأسها دكتور رياض دخفوس وهي نتاع الفاكسيناسيون عطاو ترخيص لاستعمال من 12 فما فوق بالنسبة للفايزر. صحيح. ونتصور باش يعطيو حتى الموديرنا، خاطر هذوما لي دو فاكسان عندهم نفس التقنية في الانتاج الارين ميساجية، ذاك نفس التقنية نتصور بعد يخلط كيف. دونك باش يكون فايزر بالنسبه 15 17. بالنسبه لفوق ال 40 استرازينيكا اللي اثبت فاعليه نتاعو ممتازه للي فاريون دلتا
اللي هو توا 99% اللي يدور في تونس فاريون دلتا. الوغ دكتور لهنا باش نسالك الحقيقه سؤال ينجم يكون محرج شويه، لكن فما شكون يتساءل على الاكواسيون الصعيبه هذه، المعادله الصعيبه ما بين تواريخ انتهاء صلاحيه لي فاكسان وما بين الستوك الكبير اللي عندنا اليوم في الايام المفتوحه. احنا اليوم ستوك الى قداش وصل دابور، قداش عندنا تلقيح في البلاد، وعلى خاطر برشا جاي تلقيح من عديد برشا الهبات برك وصلوا قريب 6 ملايين هبات في ظرف وجيز من 12 جويلية الى حد الان. حتى نحكيو على الهبات على الهبات وعلى التصرف فيها شويه اخر، لكن السؤال الاساسي هو كيف يتم التحكم في صلاحيه الجرعات الى جانب ومقابلها فما الرزنامه نتاع التلقيح دكتور. بالنسبة للاسترازينيكا اللي نعرفوا أنا معناها غالبية الستوك اللي موجود الصلاحية نتاعو توفى في ثم سبتمبر وثم أكتوبر. دونك مازال عندنا الوقت باش نجموا نستعملوه. وكما قلت لك راي الفاعلية نتاعو ممتازة، وحتى البلدان اللي لقحوا استرازينيكا ناخذوا عشرات الملايين في بريطانيا خاطر هو الانتاج نتاعو الشركة الأم موجودة في بريطانيا. حتى كي دخل دلتا لقحوا من قبل ما يدخلوا من دلتا كثروا الحالات الإيجابية اللي همش ملقحين، اما ما كثروش العدد نتاع اللي يمرضوا والا الوفيات، قاعده ديما ثم حمايه. اذا المعادله هذه هي معادله صعبه، معناها انك لا مش صعيبه، مش صعيبه برشا الستوك اللي عندنا. لا مش صعيبه كما قلت لك، خاطر احنا لافونتاج في تونس عندنا براتيكمون لاني الكل، عندنا الصيني عندنا الروسي مش برشا، مازال عندنا اللي شريت وتونس معناها الدوله التونسيه مازال مش كومبليتمون خديناه. عندنا جانسون هذاك خذاوه اكثر لي زيتيديون، خاطر ثم اللي يخرجوا ثم اللي يمشي ينقلوا من بعد يكون في ولايه من بعد يمشي لولايه اخرى نكملوا به اكثر الظن. وموجودين لارين ميساجي بفايزر ومودرنا والاسترازينيكا. دونك عندنا لا مانيابيليتي موجود، يعني سوبليس في استعمال لي فاكسان. وهنا انا نطلب من التوانسه الكل باش يكون عندهم ثقه زاده في اللجنه العلميه، وثقه ظهرت هذه في لو 8 وظهرت لو 15 ثم موجه ايجابيه جديده ورجعت ثقه المواطن في المؤسسه الصحيه. وكما قلت لك الفرق المتنقله اللي هما تاسك فورس بين الصحه العموميه والصحه العسكريه يمشوا في الارياف ويزرقوا والناس مقتنعه اغلبيه وما يسالوش حتى شنو نوع التلقيح. هذه الثقه. والفرنسيس بالفرنسي معناه يقولوا لو ميور فاكسان سي لو فاكسان ديسپونيبل، اللي موجود هو اللي باش يحميك. حشتنا احنا ضد لي فورم جراف فورم مورتيل، معناها الحالات اللي تهزك الانعاش ولا تهز الوفاه لا قدر الله، والكلهم عندهم بدرجات متفاوته شويه، اما الكل يحميوا ضد الحالات هذه. الفريق طبيب مصطفى الفرجاني مدير العام للصحه العسكريه، مره اخرى نشكرك اللي موجود معنا. زوز أسئلة كبيرة الآن. واحد حول الساعة قبل كل شيء فرق الصحة العسكرية بكل من معتمدية جربة جي، معتمدية بني خداش، ولاية مدنين، 20 أوت هذا إيفيدامون. هل ستتواصل كيفاش توصفوا ساعة قبل كل شيء عمليات التلقيح تحت إشراف الصحة العسكرية في الولايات، وهل ستتواصل دكتور فرجاني؟ هذه بديناها من إثر اجتماع تعمل نهار 5 جويلية ترأسوا سيد الرئيس، فهمنا اللي باش نمشيو للمواطن. هذا ظهر الليميت نتاع ايفاكس. هنا علاش لازم القنوات نتاع التلقيح تكثر. وانا في اعتقادي حتى نحكيو مع لجنه التلقيح في وزاره الصحه نكملوا الايام مفتوحه، ومن بعد الاليات باش تتطور وتتحسن. النجم يقعد ايفاكس يقعد خاطر اما نزيدوا عليه حاجات اخرين. يقعد ثم حتى كي نمشيو احنا ونلقحوا في الارياف ونمشيو بورتا بورت لازم يتقيدوا في ايفاكس ولا دوزيام دوز باش تعرفوا شنو خذا. ولو انها اللجنه العلميه راهي سمحت سويتش، وهذا ثم دراسات علميه خرجت سويتش بين استرا وفايزر ولا غيره وانا موجود. لكن فورسيمون لازم تقيدوا باش تعرف معناها فورسيمون لازم يكون مقيد. دونك البلاتفورم تقعد هذيك من كثر من الاليات اللي تسمح بالمتابعه وتراسابيليتي بالدخول لها والانضمام لها، وانه المواطن يتمتع بها. دونك باش تتواصل دونك التحركات هذه نتاع الفرق اللي تمشي للبورتابورت. هذا تعهد المؤسسه العسكريه باللي بدينا كنذكروا بتطاوين، عملنا اكثر من 15,000 تلقيح في ظرف قصير.
هذاك علاش في الايامات المفتوحه تلقاهم العدد ينقص شويه، خاطر الاستباق خلى هذوما خاصه الولايات الكبار شاسعه كما الجنوب شاسعه، وحتى المعتمديات تقام بعض على بعضهم. ممتاز. دونك يلزم الاليات حتى كي يجي نهار اليوم المفتوح يسهل حتى على مركز التلقيح، بما انه فما عدد ديجا من الكبار واللي جينيرالمون يتحركوا بصعوبه يكونوا لقحوا ديجا، وهذا ممتاز. دونك سوا عملنا 10 ولايات واحنا في التعهد نتاعنا نكملوا ان شاء الله ال 15 ولايه اللي مازالوا كيكا نعملوا مسح الكامل تراب الجمهوريه بالبورت بورت، نمشيو للارياف والمعتمديات ونزرقوا، خاطر ثم حتى راهو كبار في السن ولا مرضى ما ينجموش يتحركوا ما ينجموش يتنقلوا، ثم معناها اللي عندهم معناها اعاقات ولا غيرهم، واللي ما عندهمش كيف اكسي المنظومه هذه بالانترنت وغيره. جنرال مصطفى فرجاني، اليوم العالم في وقت من الأوقات وجزء من العالم تحرك إلى جانب تونس في توفير نقول هذه هي الكلمة جرعة من الأكسجين لتونس في مقاومة الكورونا فيروس. اليوم شكون هم البلدان اللي عطاونا كيفاش يتم التصرف في هذه في لي دون هذوما؟ هل انتهت التخوفات بخصوص توفر الاكسجين مثلا؟ نجموا نبداو من هنا. تفضل جنرال. شكرا جزيلا. هنا لازم نثمن ونشكر المجهود الدبلوماسي على اعلى مستوى اللي خلى من 12 جويلية لتوا اكثر من 35 بلاد، لازم نشكرهم الكل. 35 بلاد اللي هما شقيقه وصديقه وهذه هبه عالميه تعطينا فكره على قيمه بلادنا اللي الناس وتونس راه وقفت بجنب عديد البلدان، نجم نسميوهم من الكونغو للكوسوفو مشينا الجزائر وقت شو اسمه السيزم الزلازل وغيره. فمعناها تونس تقف، وهذا اقل شيء اللي لقيناه. وصاروا معناها جابوا لي فاكسان لو 12 بداوا لي فاكسان، وصلنا في ظرف قصير اكثر من 6 ملايين جرعه، وذاك اللي يسمح بكل صدق باش نجموا نعملوا الايام والاكسلراسيون التكثيف نتاع الفاكسيناسيون. كيف ثم معناها التجهيزات الكبيره كما اسره كما أجهزة التنفس الاصطناعي، وثم المستهلكات نتاع الوقاية من الكوفيد وغيره، ثم بعض الأدوية كيف وهذا خلانا نجموا نتعداو فترة صعيبة. ما نساوش الأكسجين. الأكسجين الكويت عمل جسر جوي من الأكسجين، فرنسا كيف ان باتو ميليتير وان افيون ميليتير كيف في فترة صعيبة. الويكاند نتاع العيد الصغير سعودية كيف نشكرهم الكل، وسعيد باش نسميوهم 35 في الوقت الضيق هذا. بالنسبه للاكسجين تعديت بينا فتره صعيبه ياسر، خاصه السبت حد اللي قبل العيد الكبير، وكنا فريمون معناها خاصه الولايات اللي في الجنوب باش تهز كاميون تحط فوقه ايزو تانك كخزان وتبدا تدور على السبيطارات وناول ينقص وتزيدوا 20% 10% باش ينجم يكمل لك الساعات القليله باش ينجم. خرجنا منها اليوم. خرجنا منها الحمد لله. توا الستوك استراتيجيك نتاعنا رجع 80% اللي هو ما يقارب 400 ألف لتر ونجموا نوصلوا فيه. الحاجة الأخرى الباهية زادة اللي بدينا ب3 مولدات أكسجين تحطوا في صفاقس وتطاوين وسبيطار آخر مستحضروش، وعندنا برنامج باش نحطوا مولدات أكسجين خاصة في المستشفيات المحلية والجهوية والحوت اللي في الجنوب. والحوت كم نحكي عن المولدات تنحكي على كل شيء عادي تحب. فالمولدات باش يكون حل، خاطر هو تنجم تعبي به لي بوتي دوكسيجين ويولد لك، ما تقعدش تستنى في كاميون جاي والسيتير نتاعك فرغت يبدل الابروفيزيونمون. بيرسبكتيف دافنير علاش قلت لك ثم لوجيتيك دو لوكسيجين، فاكسيناسيون، الدويات اللي تهم الكوفيد، وسائل الوقايه والتحسيس. ونعاود نرجع هنا الدور وسائل الاعلام والكوميونيكاسيون زاد في وزاره الصحه والكل في اللي يسميوه التلقيح الاجتماعي المجتمعي اللي هو احترام البروتوكولات الصحيه. بالنسبه للحوت نشكروا برشا موريتانيا شكر جزيل من الاعماق، خاطر يمشي من القلب للقلب. صحيح. والحوت اونتر بارونتيز راهو في برشا زانك دونك يساعد. صحيح دونك ينجم يكون حل. فاللي جاء الحوت هذاك الكل مجمد،
وقع توزيعه على مستشفيات، دور المسنين، SOS قمرت، ومعناها عاون برشا في جيش وطني نو؟ الجيش لا لا الجيش لا، مستشفيات وجيش. الآن سؤال أخير ونكون يظل كملنا، شنو الدرس من هذا الكل؟ الفريق طبيب مصطفى فرجاني، شنو الدرس من هذا الكل؟ خاطر باش نخرجوا به جاتنا جائحة عالمية، لقينا روحنا على برشا مشاكل. مدام بن علي في وقت من الأوقات وتلام عليه هذا، من بعد قال تنهار المنظومة الصحية. ما تقول لي تحب هي، لكن في الأثناء شنو الدرس الأساسي؟ نعطيك دقيقتين تفضل دكتور. الدرس الأساسي لازم نشوفوا شوية التاريخ القريب ونشوفوا المستقبل. في 2003 صارت إبيديمي سارس كوف 1، 2009 H1N1، 2012 13 كيف المارس، 2019 سارس كوف 2. دونك تشوفوا كل 5 دونك on est jamais à l'abri en fait. Voilà, donc لازم نكونوا ديما سباقين ونخموا اللي راهو نوع ليزيبيديمي هذوما والجوائح. ما لقينا روحنا ماناش حاضرين دكتور، ماناش حاضرين كما يلزم. استوعبنا الدرس، خاصة جاو جوائح اللي في ساعات فات هذه جاو جائحة من نوع كبير، بلدان كبيرة انهارت راه. صحيح. شوفوا نيويورك ايش صار فيها، صحيح وامريكا وايطاليا دونك احنا كيف ثم معناها حاجات نقائص عملناها يلزمنا نتفاداوها. كما قلت لك نحترموا البروتوكول الصحي للوافدين، هذه حاجة هامة ياسر. وإن شاء الله بالآليات اللي عندنا موجودة باشتراك الديبارتمون الكل ما نخليوش فاريون آخر يدخل. نحضروا رواحنا بالنسبة للأكسجين، المستشفيات، وهذه المولدات باش يعاونوا ستوك نتاع الدويات. ثم دويات الاستهلاك نتاعهم ولا 200%، كما لي زانتيبيوتيك، لي زانتيكواغولون، اللي انت تعمل بريفيزيون على عام تلقى روحك نتاع عام استهلكت في 6 اشهر. دونك هذوما كلهم دروس ناخذوهم باش نحضروا رواحنا لون تيرم. وراو مش كي باش توفى هي ولا تنقص ولا تولي سيركولاسيون فابل وعدد المرضى قليل وعدد الموتى قليل، راهو مش معناها انتصرنا. راهو يلزم نكملوا، دوا بيرسيفيري. هذا فيروس غدار، نجموش نعرفوا تصير لنا لا قدر الله فيروس آخر ولا فاريون آخر. دونك ثم كونتينيتي مونيتورينغ، ونشوفوا شنو من النقائص وشنو من المتابعة، وسي ديناميك معناها اون دوا في وضع متحرك ونعملوا رياكسيون ادابتي للديفوليسيون دو لا سيتواسيون. شكرا ليك، بارك الله فيك سي مصطفى فرجاني، بارك الله فيك على قبول الدعوه. انا نوجه لك التحيه زاد على الشفافيه، على خاطر مستنسين شويه على لا جراند مويت، لكن اليوم يظهر بدينا نفهموا اللي الكل باش نخدموا مع بعضنا للوطن الحبيب اللي نحبوه الناس الكل. شكرا ليك، بارك الله فيك على قبول الدعوه.